والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أبناء طلاب الصف التاسع لحل تدريبات درس عزم المزدوجة. اختر الإجابة الصحيحة. حامل قوتي المزدوجة من التعريف طبعا هما قوتان متوازيتان حاملان. وحدة قياس عزم المزدوجة متر كيلوغرام متر نيوتن. نعم متر نيوتن. يعبر عن قانون عزم المزدوجة جمع بالعلاقة جمع تساوي دي بإف جمع تساوي دي تقسيم إف زائد إف ناقص إف جمع تساوي دي بإف. الآن ننتقل إلى حل المسائل على شكل اختر الإجابة الصحيحة. تؤثر قوتان شاكوليتان F1 تساوي F2 تساوي 10 لأن قوتي المزدوجة متساويتان، فهذه هي القوة المشتركة F. إذا F تساوي 10 نيوتن في قرص قابل للدوران حول محور. هذا القرص قابل للدوران حول هذا المحور، يدور حول هذا المحور، فيكون أو محور أفقي نصف قطره أبناء الطلاب 5 سنتيمتر. إذا هذا نصف قطر القرص، نصف قطر القرص هذه المسافة فقط، يعني هذه المسافة نصف القطر كما في الشكل. فيكون عزم المزدوجة عند بدء دوران القرص يساوي. الآن أبناء الطلاب أولا نحسب طول الذراع. ذراع المزدوجة يساوي 2R في القرص كما اتفقنا. دي تساوي 2 ضرب 5 دي تساوي 10 سنتيمتر. لكن علينا أولا أن نحول. أبناء الطلاب يجب أن نحول. دي تساوي 10 على 100، وبالتالي ذراع المزدوجة دي تساوي 0.1 متر. الآن نطبق قانون المزدوجة. كما تساوي أصبحت مسألة عادية بسيطة. دي بإف كما قلنا قانون عزم المزدوجة، ويساوي 0.1 ضرب 10، وبالتالي جمع تساوي 1 متر نيوتن. هذا 1 متر نيوتن. طبعا الفاصلة الصفر هذا يذهب بهذه الفاصلة، وبالتالي الناتج 1. إذا هذا هو الخيار الصحيح أبنائي الطلاب. ننتقل للمسألة الأخرى. مسطرة متجانسة طولها 20. في المسطرة طول المسطرة هو الذراع، ذراع المزدوجة 20 سنتيمتر. نلاحظ أنها بالسنتيمتر تحتاج إلى تحويل. يمكنها أن تدور بحرية حول محور أفقي يمر من منتصفها. نؤثر على طرفيها بقوتين متساويتين كما في الشكل. هذا هو الشكل. هذه القوة الأولى وهذه القوة الثانية. طبعا تدور هذه المسطرة حول هذا المحور بهذا الشكل. تدور يمنة أو يسرى، فيكون عزمها 10. إذا هذا هو العزم 10 متر نيوتن. فتكون شدة كل من قوتيها. نعم أبناء الطلاب. أولا الخطوة الأولى نحول طول الذراع. دي تساوي، إذا دي نعم تحول بالأحمر نكتبه. دي تساوي طول الذراع 20 على 100. دي تساوي 0.2 من المتر. هذا أولا. ثم نطبق الآن قانون عزم المزدوجة على الشكل التالي. جمع تساوي دي بإف. الجمع هي عبارة عن 10. نضع 10 يساوي الآن الدي ذراع المزدوجة هو 0.2 أي 0.2 في إف. إف هي المجهولة. الآن نقسم الحر على المقيد. إف تساوي 10 على 0.2 تساوي أبناء الطلاب طبعا 100. 10 للأعلى 100 تقسيم 2 50. إذا 50 نيوتن، فيكون الجواب هو 50 نيوتن. الآن طبقت مزدوجة لفتح ماء صنبور عزمها. إذا هذا هو العزم. إذا أعطاني هنا العزم جمع تساوي وشدة كل من قوتها. في هذه الحالة أعطاني شدة القوة، يعني F تساوي F1 وتساوي F2، فيكون طول ذراعها طول الذراع. أيضا كذلك الأمر أبناء الطلاب لا حاجة للتحويل لأن الذراع هو المجهول الآن. جمع تساوي دي بإف. جمع أعطانيها 0.5 يساوي دي هو المجهول اف شدة القوة 10 نيوتن. نطبق كذلك الأمر نقول الحر على المقيد. دي تساوي 0.5 مقسومة على 10 وتساوي نزيح الفاصلة خانة إلى اليسار لأنه تقسيم 0.05 من المتر، يعني 5 سنتيمتر. هذا هو الجواب الصحيح. أبناء الطلاب العلم طريق الوصول إلى الحقيقة. دمتم بخير.